السلام عليكم خوتي المغاربه، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. هذه الحلقة ديالنا ديال قهوة مع السيماتي. donc كما قلنا لكم، هذا ال concept كل مرة غادي نستضيفوا واحد من الدراري المؤثرين، les youtubeurs، les motards، الدراري كامل. هذا الولد هذا جامع فيهم بجوج الصراحه، السي اسامة كنعرفوهم. جات واحد الصدفه، تلاقينا واحد النهار عند مامون موطو، كان هو بداك la Benelli 150، كنا يلاه دخلنا 300، وقلت ليه بكل عفويه: هاك سيرو سير. مشى عرفت تكون شي عامين دابا. عامين مشيتي بداك الموتور. بما انه هاد العشية ما عندنا ما يدار، درنا هاد ال concept جديد مع سي شفيق، اللي واحد الانسان اللي ترتاحوا اننا نتلاقاو معاه. الله يحفظك. حيت déjà هو motard قبل ما يكون importateur، هادشي كامل. 20 عام ماشي بزاف، شويه. عمر ديال بنادم شد الباك وتيقرا في la fac. والله راني شارف اصاحبي. اللهم بارك. الله يحفظك. و déjà ما بين احسن les importateurs والله عندي، حيت تيفهم في ال domaine ديال بصح، ماشي غير ماشي تيجيب les motos ديالو غير هكاك وصافي، ما تيفهم فيهم وتيصنع شي حاجة بواحد الحب بحال غادي يركب عليها هو. السؤال الاول اللي بغيت نسولك هو كيفاش جاتك الفكرة ديال انك دير شركة ديالك وتكون عندك سميه وسط من بزاف ديال les concurrents ديك الساعه، واخا نتوما من البدايات والاوائل يعني؟ لا، هو انا نشرح لك rapidement. دابا انا ما كانش عندي مع الموتور à la base في départ، يعني كنت عارف كاي شاب قريت، شديت الباك، دخلت كنقرا الدراسة ديالي، درت ingénieur في les systèmes d'information وقريت شوية في la mécanique. ce qui s'est passé، c'est que مشيت لفرنسا، خدمت تما واحد تقريبا 10 سنين، وفي المدة باش كنت خدام تما كنت intéressé بالمطار. لانه علاش؟ موتور واحد الحاجة كتحل المشكل في فرنسا، راك عارف l'embouteillage الحماق، ما يمكنش بطونوبيل، كنت كان ديما في ما كنحطها شي بلاصة كيديو لي الفوري. شريتي موتور؟ مرضوني. شريت في الاولين 125، ملي شفت الموتور بديت هذا قلت راه ندوز ال permis. دوزت ال permis تنظن في 2000 و 2001 دوزت ال permis ديال الموتور. كان عندي permis الطوموبيل، دوزتو لغير فرنسا، صعيب ال permis في فرنسا ما ساهلش. وتا ديال الموتور تما؟ الموت لا، ديال الطوموبيل دوزتو في المغرب. ملي مشيت لهي عطاوني l'équivalence normal، ولكن ملي مشيت لتما t'intéressé الموتور، دوزت ال permis ديال الموتور تما. ملي دوزتو تما راه لا علاقة بالتدواز هنا في المغرب، انا راه vraiment ساهل. داكشي باش نقول للدراري كلكم دوزوا ال permis الموتور، parce que والله حتى عندنا الهوته في المغرب تدواز ال permis. ال permis اللي راه الخيال العلمي في la mécanique، تبقى يسول بزاف الحوايج. bon، c'était une chose qui m'a permis حتى انا تعمقت في الموتور. غير زعما الدراري حتى permis ساهل ديال والله حتى ساهل. بنادم تيخلع بنادم، علاش كيخلعكم؟ راه ساهل واخا حتى رخيص. واخا ال système جديد وداكشي، والله حتى ساهل مقارنة مع انا برا. تيجي نعطيك واحد اللعيبه، في برا تيحط لك موتور en panne، تيقول لك صلحو، وهذوك les pannes اللي قاري عليهم انت في ال permis تيخص تصلحو démarrer الموتور. مشيت والله تنهضر معاك، كيتشي تشوف les causes، واش الضو دايز واش l'essence دايز، هادو واش الحوايج المهمة في الموتور، واش الضو دايز واش l'essence دايز، هادو الا جوج واحد فيهم ما كاينش ما يدير. dépanner راسك فين ما كنتي. فهمتيني؟ يعني شي حوايج. المهم هذا قاب قوسين. حنا في التقاوى ولا شي لعيبات اللي ساهلين. المهم قاب قوسين، والله العلي العظيم c'est vrai، ملي كدوز بحال دابا ال permis هي وكتجي لهنا كتشوف ال permis كيفاش كيدوز، كتقول vraiment راه والله الا بخير، حنا راه بخير، داير مع ميستري مع بلاد. هذه الاولى. ثانيا قلت لك باش نرجعوا للموضوع ديالنا ديال كيفاش الموتور بديت فيه. donc كان عندي موتور وضربت واحد، كان عندي واحد 125 بياجو في 2003، دخلته للمغرب، جبتو للاخ ديالي، حيت انا ضرب عندي واحد العامل قلت نبدل شوية ديك الساعات، صافي راه عندي 125 مسائل. جبت الموتور في 2003 راه في 2004 عرفتي كندور به في الصيف، كلشي تيوقفني. كان عندي واحد بياجو X9 évolution، المهم كبير، هو 125 ولكن كبير تيما بحال شي 250، كان تيوقفني طون طون الموتور بيع ليا الموتور، وانا نقول تيا كاين marché. رجعت لفرنسا، بديت كندير l'étude ديالي ديال la faisabilité ديال ال projet. صافي طون طون في 2005 غادي نقدم الاستقالة ديالي، صافي خدام انا ingénieur، قدمت الاستقالة ديالي، ال sac فوق ظهري فو شينو، مشيت جلست تما شي 3 شهور شينو، بديت كندرس. ديت معايا حيت كنت كنعرف واحد خينا صاحبي في الموتور، هو كان خدام عند la maison بوجو في فرنسا، c'était un Portugais صاحبي كان تيلعب معايا كره وداكشي، وتعرفنا تصاحبنا وداكشي. قال لي شوف عندي، كانوا عندي des designs مصايبهم هو. طلعت. عطاني en fait شريت من عنده les designs بالثمن ديال الاخوه، وطلعت لفرنسا sacoche في ظهري، طلعت مشيت شفت les usines تما وصنعت واحد اربعة ولا خمسة les modèles اللي بديت فيهم. كنت كنسمع الشركة قبل سميتها لي موطو، كنا كندير واحد la marque سميتها Liberty Scooter، بدينا في 2007، جينا للمغرب اول importation في ماي 2007، بدينا الموطور راه من 2007 ل 2017 10 سنين، ل 2024 راه ضاربين دابا في 17 عام ديال الموطور. داكشي باش ديال l'importation. نعم l'importation petit à petit. شريت عاوتاني la marque سيماتي من عند مولا، عند الحفيد ديال السيماتي، حيت ماشي la marque سيماتي راه ماشي ديالي، la marque سيماتي c'est marque italienne كاينه من 1950، هي كانت واحد الماركة اللي ولادو ما بقاوش مهتمين بالموطور. طلعت انا داك الساعة كنت كنجيب بينيلي للمغرب، دخلت بينيلي في 2009، اول واحد دخل بينيلي للمغرب هو العبد الضعيف، ودخلت هيوسونغ c'est une marque coréenne اللي تمشات لناش داك الوقيته. فاش كنا كنجيبو هيوسونغ كان داكشي ديال الوراق الدكان خدام طاقة marche، ما كانت لا خبره لا والو، وكنتي كتجيب انت 650 كتبيع. داك الساعات كنا كنبيعو 650، غنصدمك 650 V كنا كنبيعو 6 ونص، 6 ونص راه الثمن زوين pour 650 V كطير، ولكن كتجي كتلقى واحد عنده Z 750 شاريها ب4 مدكوكه، كيدير ليه صعيب ميمكنش، فهمتي. ابوندونينا ديك la marque، جبنا البينيلي بدنا كنخدمو عليها في سكوتر 50. واحد الوقيته دخلت الفيليكس ب 150 وراق 50 ريب دمراتنا parce que c'est normal. 2014 وقع 2014 كان بدات في 2012 ملي ناض داك الربيع العربي في مصر، كان عيط لي داك المصري قال لي نجي ندخل لك بينيلي بالوراق، قلت له داكشي ما تنخدمش فيه انايا، عطيني الريب ولا نخدم معاك، انا باغي نبقى مع وليداتي باش ندخل للسبيعي. صراحة خويا وقع شحال من واحد يشوف هاد الفيديو غتبدل الراي ديالو، حيت شحال من واحد تيحسبوا انا متكبر ولا شي حاجة، المهم انسان راك عارف فيه وفيه، ولكن الحمد لله راه اللي باين صباغتو راه الصباغ ما كتبدلش، كانت d'origine والله ما كتبدل، كيقول صباغة الدار صافي مشات بحال هكاك l'affaire. بدينا خدامين في السكوتر، كنا كنديرو السكوتر ما كناش كنديرو ال vitesse. في 2019 غنبدا سبحان الله غنديماري ال vitesse، كنت عندي في شركة الاشهار، جات كوفيد قتلات الاشهار، وقفنا الموتور هو باش خدمنا وصافي. من تما كانت عندي سيماتي ديال في 2014، جبت انا سيماتي 2015، كنت جبت واحد سيماتي بولك وجبناها في 150 250 150 250 وصافي. من بعد واحد الوقيته حبسنا ديك الشركة parce que وقعوا فيها شي مشاكل، parce que شركة خدامت وطوات وداك الشيء وهذا وهذا، ودرنا شركة اخرى وجينا لهاد البلاصة هنا في عين العتيق. donc كانت عندنا واحد التصور ديال اننا نديرو، حيت كنا سوق حنا راه كنا كنامبورتو كنبيعو لل client final، ما كناش كنديستريبيو، ما كناش كنديرو التوزيع. ال concept اللي جبنا سيماتي خدمنا ب l'esprit ديال التوزيع، هبط الثمن وزع على عباد خلي الناس فين تاكل وتخدم كلشي، و diffusion à large يعني المغرب كامل، يعني المغرب كامل. voilà شدينا des revendeurs، خدم معنا واحد السيد سميتو رضوان لانه حريفي وخديم قديم، هو commerçant قديم، وهو تيعرف les revendeurs الناس اللي معقولين اللي تنخدموا معاهم، ماشي معقول غير في الثمن، معقول حتى في الخدمة. يعني بنادم يجي بنادم ماشي داك اللاعب تيبيع ويدور وجهه، ولا طحت في واحد تيبيع وتيدور وجهه تنحبس عليه الصراحة، لانه تيضرب لك la marque ديالك. راه مهم ان تعرفوا هاد القضية. علاش انا كندير les vidéos؟ انا باغي نكون حتى انا passionné بال moteur، وتنبغي نكون قريب من المشتري داك اللي راكب كاين فيها يعرف شكون هو الشركة. هذه بيت الخير زعما بعجاله. انا ولد الموتور، عزيز عليا الموتور، تنركب على الموتور، وملي تنجيب هاد الخدمة الثانية الصراحة عاجباني parce que شي حاجة اللي كنبغي نديرها. هذا هو حيت موطار حقيقي حقيقي، وكاين شي وحدين شي عميق يعني يقول لك ماشي موطار حقيقي، ولكن هاني ماشي مشكل. خرجات والله العظيم شي 2012 الخرجات ديال كتشوف شحال جمع موراي 80 موطور 90 موطور، كنمشيو لمراكش نديرو الدورة زاكوره شالوكا في مرزوقه وتنجيو راجعين. هادشي درنا ملي كانوا باقي بنادم ما سامعش بالموطور، وحبست داكشي problème ديال الظهر، تقول خصني نتريني نرجع، لان الظهر ما بقيتش نقدر نركب على الموطور مده طويلة كيضرني ظهري. هذا هو العائق، ولكن واخا كنخرج الكارتون الحمد لله كنقشب فيها شوية. السؤال اللي بغيت نسولك هو بزاف ديال les marques دابا حاليا تيديروا ال copie ديال نفس الحاجة تقريبا ماشي نفس ال qualité بطبيعة الحال، mais تيديروا ال copie les modèles اللي كتجيب. وهو الشيء اللي بغا يدير ال copie الله يسهل عليه. انا ما الا فهمه خص الناس يفهموا. انا ما تنبيعوش لكم موطور والله، تنبيعو un concept. شي كنبيع ال concept، يعني انا بغيتك تتعلم الموتور، انت دري ما عمرك ركبتي في موتور، بغيتي تتعلم الموتور، علاش ما كيجيبوش boîte vitesse internationale؟ voilà هذا هو المشكل. يدخلوا معنا ال terrain غنفرعوهم. بالعربيه، حيت حنا كنبيعو concept ما كنبيعوش موطور. ما تخلينيش ن copier، انا اللي كيكوبيني تيجبد لي الحال. علاش؟ لان كنت ليه une source d'inspiration، يعني كنت ليه واحد la source ديال انني هو نقل مني مرحبا، ولكن دخل معايا terrain نلبس godasses، لان لا بايكو الا عندك في رجليك انا معاك. ومازال جالينا وجدوا راسكم، وجدوا ما ترسموا، ما تصرفوش شي، ما تطلبوا، ما ترغبوا. والمشكل اللي تيطرا هو انك دابا بزاف زعما ديال les exemples اللي تيجيو عندي déjà انا la place كيتشكاو، هو ان داك les copies اللي تياخذوا ما تيجيبوش لهم ال pièces، لهذا تيبقاو يرجعوا لل pièces ديال السيماتي وما غيشدوش وما غنبيعوش. دابا حطينا واحد nouvelle plateforme، اللي بغى شي حاجة ي présenter الوراق بان عندك سيماتي. Oui، وانت تشري موطور اخر بدون ذكر الاسماء وتجي تمشي لك الجامعة وتجي عندي تبقى تبكي عليا وسمح لي، علاش هذاك شري من عندي سيماتي؟ راه دار فيا ثقة، يعني نخسر لك الجميل انني نجيب les pièces de rechange. وحنا فين باقا؟ انا passionné motard تركب على الموتور، عارف الموتور الزنقة الاولى السلام عليكم، تمشي لك الجاطه خاصك ديك ال pièce باش تحط الموتور 7 شهور 8 شهور كتبكي كدور ضيع انت هذيك التليفون والمازوت ما تجيناش. ما هو شوف ما على بالوش اصاحبي، وضرب لي بنت ما نهضروا بالواقع. ما صاحبي الله يسهل عليه لاباس عليه، ما يحمقش راسك صاحبي، ما pièce ربح معاه، ربح معاك فاميه الدرهم تفرق عليه راسك انت تخربع، ما مصايبش هو داكشي كاع. ترى شوف pièce de rechange égal خاصك تخدم واحد magasinier 3000 ولا 4000 درهم في الشهر، خاصك دير système gestion ديال pièces de rechange كيتقام ب 15 ولا 20000 درهم في العام، وتيخصك بلاصة stockage وتبقى تابع حاضي، نقصات هذه سالات جيب منها، هذه ناقصه كتطلب بزاف جيب منها اكثر. هادشي ما يفهموش، هادشي ما يفهمش، ما مساليش. عمر جاي من جهة اخرى صافي ما يسوقش، ضرب الواقع. ولكن السمية ديال الشركة ما كيفكروش هادشي. ودي شحال نقول لك، هو داير بلاصتو في السوق، بنادم داير بلاصتو. عاد علاش ديال خص الدراري وعاوه صاحبي. والله ما نشري انا ما شي عند شي ندخل عند ال revendeur السلام عليكم وعليكم السلام خويا بغا عجبني هذا الموتور وجبد لي جرب، والله الا شريته ما عطاني جرب او لي pièce جبد لي ال compteur اخويا، وجبد لي installation électrique بدا يتحرك لي الموتور غدا مع الضوء. اسيدي انا ما عندكش لا حاجة، قول لي عيط l'importateur قول لي c'est à quoi صافي صوات السلام عليكم صافي بان كاين pièce خدمة هي يا اخي. بدا نلاحظ فلوسو يعرف فين حاطو، خصوصا في البدايات. راه كاين الموتور اللي كيشري اول موتور ليه كيتعقد الا مشى تخرج بحال هاد المشاكل، راه ما بقاش يحمل الموتور كاع. واحد السيد با خدام في واحد الادارة قال لي بغيت pièce، بغيت واحد الجندار ولدي، قلت له اسمح لي يا الشريف، قال لي وانا وانت عارف وانا ولدي ما كانش عارف، قلت له ما تقلقش مني وما تاخذش مني قلة الصبر، الا حيدت الا عطيت هذيك الجانطه ليك انت واحد ال client اخر الله يحفظها عليه يزلق ولا يطيح غيجي غيبغي يحتاجها غيبغي mais c'est pas de mon فهمتيني انا نوريك. ما بيني وبينك زعما تنشوف انا انسان كيما قلت لك، انت غتحط رزقك غتحط شي تحط رزق. انا والله ما نكذب عليك، شي غنمشي نشري من عند واحد مثلا PC هو تيصلحو وواحد اللي تيبيعو، شتي الا قال لي داك تيصلحو PC زايد 500 درهم ماشي من عند هذاك تيصلحو. راه وراه surtout موتور، راه موتور ماشي هو ثلاجه ولا تلفازه، موتور تيرولي راه معرض للخطر في كل ثانية وفي كل دقيقة. شكون اقل تكون هي واقف طاح به مشى واش انت راه واقف انت واحد خينا وحق الله واحد النهار واحد الدري وقف قدام واحد المحل يشري شي لعيبة، واحد مسكين الموتور ديالو دخل يتقدى واحد ال partie وجاي واحد مول الطوموبيل سكنان حاشاك ضربو عرفتي عوج ليه الموتور من اللور، ها هو بدا يدوب برجلو واقف. هو خاصو pièce دابا بحال مشى ليه فلوس ما كانش pièce ديالو فهمتي. والاخر fautif bien sûr هي l'assurance راه عوضات، ولكن لقى علاش شنو ان ها انت شريتي موتور راه كتلقى الشركة اللي دير لك مثلا devis، هذه بعدا الاول دير لك devis، علاش تعطي l'expert باش يتبازا عليه؟ واخا هو تيقول لك مثلا devis مثلا فيه 3000 درهم l'expert تيرد لك 2000 درهم، والله ما نعمش ولا نعمه. فهمتي؟ السؤال ديالي هو انك علاش زعما عكس les importateurs الاخرين انك تتبان في ال social media و direct مع كتبان direct ماشي نقول واحد القضية، كل ما كثرتي الوساطة كل ما ال message كيوصل العوج. عارف داك ال plan ديال التليفون arabe؟ عارفه؟ لا. التليفون arabe هي واحد اللعيبة كيقريوها في المدارس العليا وداك الشيء، ان المعلومة ملي كدوز من واحد لواحد، سبحان الله، كتبدل. داروا واحد ال test عادي، جابوا 10 ديال الدراري، جاو عند الاول قالوا ليه واحد خينا كان غادي في الغابة ومعاه الكلب ديالو، خرج ليه حنش، الكلب عض الحنش قتلو وسالت القصه. وهذاك الاول قال للثاني والثاني قال للثالث، مشى حتى لعند العاشر، مشاو سولوا العاشر، قالوا ليه عاودنا القصه. قال لهم كانت واحد خينا غادي حدا البحر، مشات البحر، خرجت واحد الهيشه كلاتو من راسو، جا واحد الكلب ديال واحد الصياد دقز على الهيشه عضها. histoire واحدة. مشى. voilà. هذاك الشيء علاش انا كنفضل direct نعطي المعلومة اللي كتكون ديال الموتور صحيحه. وبعض المرات كتوقع ليا شي دراري يوتيوبر تيجي تيشد الموتور ديالنا وتيعطي معلومات كيزكلها، والله حتى كنقلب عليه وتنعيط ليه، ماشي كنقول ليه هات صحح المعلومة ديالك، نعطيه المعلومة صحيحه، ماشي انك دير ولا ما ديرش، دير الله يسهل عليك، وكيعطي المعلومة نطلعوا ال niveau، فهمتي؟ نطلعوا ال niveau d'information اللي كتعطى على الموتور مزيان، الانسان يعطيك المعلومة تكون مضبوطه. مضبوط، voilà. نسولك انا نسولك دابا، انت هاد الفكرة ديال بعدا ال casque الزرق عجبتيني، وهاد ال plan اللي درتي صراحة ça sort de l'ordinaire. كيفاش طاحت عليك هاد الفكرة ديال هاد ال casque هذا وكيفاش طاحت عليك ال concept؟ دابا انا اصلا واحد الانسان اللي ضحوكي مع دارنا، مع صحابي، مع كلشي، عز عليا نضحك مع الناس، تفوج عليهم. عرفتي ديك الا مشيت حتى درت واحد الابتسامة على في عيني، غير في عيني شي واحد، هذاك عرفتي ديك الابتسامة اللي كتكون ما بين عين بنادم تقدر ما يضحكش، هي هذيك باك بدات ديك البدايه. المهم كنت شفتها في ال site، شريتها، بدات بالضحك. انا زعما كنت نقدر غير نتصور به وصافي، ما نخرجش به. بدا شوية في les vidéos تتبان مسائل كذا كذا، هذا ال concept بدا تيتبدل شوية بشويه. كان في الاول شوية ديال test ride، شوية ال sérieux كذا، mais شفت بنادم intéressé بالضحك، بنادم ملي كيجلس يتفرج فيك باغي يفوج، باغي تكري ليه شي قصة ولا شي حاجة ولا هادي، ملي كيجلس باغي يمشي معاك في داك الفيلم ديالك. يعني اي فيديو خاصك تعاود ليه القصة ديالك، شنو طاري شنو كذا. مشينا بداك ال concept تنحاول نضحكوا بنادم، نفوجوا على بنادم، نويطات جداد، نويطات تيضحكوا، نويطات اللي تيبقاو في البال ديال بنادم. بقينا غادي الحمد لله بشوية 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 تبدينا كنكتسحوا الحمد لله ال domaine ديال المطر، وحتى اللي ما كانش عنده مع المطر ولا عنده مع المطر الحمد لله بسبب داك الفيديو اللي عندهم علاقة شوية بالضحك شوية بالمطر ومخلطين. بصراحة concept زوين، انا كيعجبني concept. والله اخي شفيق لا غاديين زعما كنعصر عائلة مجموعين ودقة دقه معاونين بعضياتنا. و déjà الا لاحظتوا انايا les marques اللي كتكون فهمتي بحال هكا، دابا كنقول مثلا حنا بياسه ما كاينش كذا، نفضل انه ما نخدمش معاهم في شي فيديو عيطوا ليا كاع شي présentation شي موطور وكذا، باش ما نتحاسبش انا مع les النظرة. كاين دابا كيخدم بحال واحد المثال ديالو. voilà، خصك بنادم اللي كيكون كيتفرج في اليوتيوب اللي عندهم علاقة مع المطر اكثر كيبغيو كيكون مازال ما مثلا يقدر يكون مازال ما باديش، واحد 70% تكون مازال ما باديش او ما تيفهمش في المطر، واذا وريتيه واحد الموديل وشكرتيه ليه ومشى شراه، فراك انت اللي نصبتي عليه ماشي هو داك l'importateur. لا لا، en tout cas صراحه. وحاجه اخرى، كي داير السوق المغربي ولا شنو الراي ديالك على السوق المغربي حاليا وهاد الحملة وهادشي اللي واقع وهذا؟ حيت انا كنسولك دابا، انا importateur، عندي واحد l'idée ديالي، ولكن انت utilisateur، انت مستعمل ديال الدراجة راكب عليها كتشوف، بغيت نعرف شنو. الحملة صراحة خايبة وزوينه، فهمتي؟ خايبة من واحد الناحية وزوينه من واحد الناحيه. انا بالنسبة ليا في هاد les motos زعما الشينوا كاملين اللي يكون بلا permis في الحد ديال 110. اه، يطلعوا ل 110. يطلعوا ل 110 شنو بالضبط، حيت راه 49 ديال الشينوا ماشي هي 49 مثلا ديال deux temps ديال les scooters والجابون. لو كاين هاد النقطة هادي باش كاين بزاف ديال الدراري داروا شي فيديوهات شي لعيبات وتيبدا يقارن، لا هو باش تقارن deux temps 4 temps راه هذاك تيدير جوج الاوقات باش يخدم باش يدور، والاخر كيدير اربع الاوقات، راه normal انه بحال تقول ناقص في الجهد deux fois، ولكن la taille ديال البيستون حيت تحسب راه l'alésage ولا course، عندك العرض ديال البيستون وشحال كيطلع ويهبط، وهذاك ال calcul راه كيعطيك la هو كيعطيك 49 جوجهم. اللي خرج على هاد الشيء زعما الحمله، السبب الحملة وكذا هما صحاب ال préparation اللي كتلقى داير. موطور 50 داير فيه ماكينة 200، فهمتي؟ موطور. كتلقى ناس، فهمتي، مساكن بعاد، باغي يركب على موطور 110 باش كي الله صراحة يلاه تيهز، تتلقى هز هو ومرته وهز ال matériel ديالو، وصل 90 95 الى وصل. وهادشي عكس ما هو باغي يمشي مزيان في الطريق وصافي، طلع ما يعركش فيها يعني. تنطالبوا وزير النقل يستشار مع الناس اللي عندهم علاقة مع ال domaine مزيان ديال. لا غتكون شي حاجة، انا زعما من هذا المنبر غتكون شي حاجة، كاينه شي حاجة في هذا الاتجاه، انه غادي يمكن غتطلع القضية ديال الكار حتى يولي permis AM 110 بالضبط. المهم غتكون شي حاجة، ما عرفناش شحال la cylindrée اللي غتكون، غيطلقوا شي حاجة في هذا الاتجاه، وتنظن حتى ال permis حتى 125 كتولي بال permis ديال الطوموبيل. وهذه بحال يحلوا بزاف واحد المشكل كبير، شحال واحد عنده ال permis ما باغيش، حيت شنو هو هذاك 125 راه خصو يعرف شوية الطرقي، وحتى ال permis AM راه يولي غير خاص، ما فيش passage ديال الصوغان AM، غير تيعلموا عباد الله شوية ديال التشويه الطرقي، حيت راه بيني وبينك راه لا يعقل ان واحد غادي في الطريق وما عارفش الاسبقيه، ما عارف حتى لعبه حتى بلاطة، ما عارفش كاع المعنى ديالها. المشكلة c'est vrai que هادشي علاش كيطاو les accidents بزاف، والدراري الله يديروا شوية خصهم ينقصوا هاد ال pneu تيدور يردوه شي شوية، راه لانه حتى يبقاو يديروا شي فيديوهات ديال بنادم متكي في موطور في l'autoroute تحط 140 دابا هذاك الشيء. شوف ما كاينش اللي خرج على الحملة قد الفيديوهات، زعما شنو بغيتي توصل؟ واش انت واعر ولا بغيتي هذاك الخيمة تقيد وتا هو تصيفط مسكين القدر، ولا شنو الفكرة؟ واعر اصاحبي دير شي حاجة اخرى الله ما يدار، طلع شي جبل طلع بلا باراشي تشوف ملي توصل للارض، شوف نشوفوا العوريه كي دايرة والله، حيت هو كتصيفط بنادم من الخطر للخطر، ما ديرهاش في الطريق، ديرها في الهبطه، يعني تلاح من فوق وهبط، ما ديرش باراشي، دير عرفتي دير ميكات 6 والله حتى بصح دير ميكات 6، شوف واش ما غتفرشخش قسما بالله بزاف اصاحبي. واحد القضية غير ديال السوق المغربي، المشكل ديال les importateurs ديال المواطن الشينوا 90% ما تيفهموش في الموطور، تيمشي للشينوا تيبان ليه الموديل باق تيجيبو تيبيعو، ما سوقوش هو داك الموطور فيه مشاكل، فيه يعني ما خداماش، ركبه فيه ما مرتاحاش. ما كايناش في المغرب ال concept انا تنديرو هما ما تيديروش version في الموطور l'évolution ما كايناش، الاولى الثانية الثالثة. انا الموطور الا شفت نهضر بحال المونستر، بين المونستر الاولى اللي شفت دابا ماشي هي دابا اختلاف، علاش؟ وغادي كنزيد الموطور. شوف حق الله الا كنسمع ال client هادي شي ما تخرجوا لنا بياسه واحد قال لك تيتقصى من الموطور كي واخا درنا واحد التحديدات كي renforcer وداك الشيء زدناه، هذا ان دل على شيء فيدل على اننا كنسمعوا لل client، تنشوفوا شنو زدنا فيه TFT، درنا ليه CBS، les capteurs، شحال حاجة، ولكن شي حوايج اللي كيقيسوا في l'homologation no touch. علاش؟ باش ما نبدلوش من الخصائص ديال الموتور. راه كاين شي وحدين راه هربا point com، راه لا نقول لك كيجيب موتور لا قلت ليه كيجيب موتور اخر بنفس النمرة تاعو خدم ديك l'homologation القديمة، وراه تشدو شي وحدين لازم زعما شوف en tout cas اللي بغى يخدم يدير القانون ديالو ويخدم، ولكن خصو يكون تيفهم في ال domaine، ماشي عندك فلوس غتمشي غتجيب موطور، خصك تكون كتفهم في ال domaine. شي حاجة صعيبة ضروري خصك تكون كتفهم في ال domaine، ولا سير شوف دير شي حاجة خص دير شي حاجة بها خص بها مطيشه، ما تبقاش في ال domaine. والله شوف حنا ما عندنا حتى مشكل مع حتى شي واحد، ولكن vraiment تنحترم الدراري تنحترم على les importateurs اللي تيكونوا بحال، ولكن والله العظيم بداو تيبانوا دراري دابا شركات تخلقوا وبداو تيديروا des marques زعما بدون ذكر الاسماء، ولكن والله الا كاين دراري ولاد الحرفة ولاد الموطور تنحييهم، والله الا تنقول لهم برافو عليكم، لانه شوف الا شديتي دخلتي واحد ال domaine تساهم في ال développement ديالو، ماشي تساهم انك تريبو. هذا هو ال concept، هذا هو التلخيص ديال الامور. En tout cas خاي اسامة vraiment ça fait plaisir de voir les jeunes. Merci beaucoup. اي واحد بغى يجي يدير معنا قهوة والله الا مرحبا به، يجي لهنا ويعيط لي في التليفون، نخلي النمرة ديال التليفون ديالو ولا ديال السي احمد. عيطوا لنا في هاد النمرة، اللي بغى يجي مرحبا به يجلس معنا، بغى يجي يسير الموطور، بغى نسلفو الموطور يمشي يسافر بغى مرحبا. شوف كما تتشوفونا في هذا المنبر كتشوفونا في la vérité، ويا انا تنقول لكم خير اسامة ميرسي. الله يحفظك. تشوز.